حقائق جديدة حول إقصاء المنتخب المغربي من نصف النهائي بلسان إعلامي سوداني. خروج المنتخب المغربي من دور نصف نهائي كأس العالم قطر 2022 وبتلك الطريقة خلف وما زال العديد من ردود الفعل، والتي أجمعت أنه لم يكن خروجا بريئا ومستحقا كما يعتقد البعض. آخر هذه الردود ما كشفه الإعلام السوداني المقيم في المغرب طلحة جبريل، والذي أكد أن شركات الإشارة الكبرى ضغطت لتكون نهاية مونديال قطر 2022 بين فرنسا والأرجنتين قبل انطلاق العرس الكروي حسب معلومات استلقاها من مصادر داخل الفيفا. ووفق معلوماته من داخل الاتحاد الدولي، أكد ذات المصدر على أن شركتي إشهار كبيرة بالضبط هما من مارست ضغطا مهولا لتجمع المباراة النهائية بين النجمين مبابي وميسي على حد تعبيره. وفي تصريحات صحفية له شدد جبريل على أن معلوماته التي أدلى بها حول إقصاء المنتخب الوطني من دور الربع مؤكدة مليون في المئة ومستقاة من مصدر موثوق داخل الفيفا. كما أوضح الإعلامي الكبير والمشهود له بالمصداقية وتوفره على مصادر رفيعة أن ما قام به الحكم المكسيكي في حق أسود الأطلس بعدم احتساب ضربة جزاء لصالحهم كان أمرا متعمدا. ووصف المتحدث ما وقع للمنتخب المغربي في مباراة نصف النهائي ضد فرنسا بعملية التآمر الواضحة جدا. وأشار طلحة جبريل إلى أن المنتخب المغربي كان يجب على الأقل أن يصل إلى ضربات الترجيح في مقابلة النصف، مشددا على أنه يحمل المسؤولية فيما يقول ويعرف ما يقول. من جهة أخرى، وفي إطار قفاشته المعروفة، طلب الإعلامي المعروف أسود الأطلس بالتعامل برحمة مع المنتخب السوداني الذي سيلاقيه في شهر يناير المقبل، وأن يعطف عليه لأن النخبة السودانية لن تصل إلى حتى 10% من مستوى المنتخب.